السلام عليكم، يعطيكم العافية، طمنوني عنكم حبايب القلب. اليوم رح أعمل معاكم ساندويش كباب. هلأ بالبداية أنا تبلت اللحمة، لحمة مفرومة كتير ناعم تبعت الكفتة، حطيت لها 7 بهارات وحطيت لها فلفل أسود وملح وحطيت لها سنين توم وبصل، وطبعا كله بال blender، وفلفل حراق وكبكبتها. وهلا راح ادخلها على الفرن على حرارة 180 من فوق ومن تحت بالرف الوسط، وبس ان شاء الله تستوي راح احط لها فحمة. خليكم معي. وهيك عندي بعد ما احمر الكباب هلا راح اعمل اطيب سندويشة. شايفين حطيت بندورة، كمان شويت بندورة وفلفل حراق وبصل، وحطيت كمان بصل مع بقدونس وسماق. وهلا رح الف السندويشة، واذا بدكم بتقدروا تحطوا المتومة. وهيك عندي بعد ما جهزت، شايفين ما شاء الله. حبايبي كنت معكم نسرين، ما تنسوا الاشتراك بصفحتي على الفيسبوك لقمتنا هنية مع نسرين ليوصلكم كل جديد. دمتم بأمان الله.